باش تفرح الطبقة الفقيرة ويديروا لك like. قول لهم هذوك اللي تكرفسوا على كنزه الدرويشه خصهم اعدام شنقا في ساحة جامع الفنا. قول لهم علاش الاغنياء دائما تيتكرفسوا على الفقراء، قولها لهم، غوت، بكي، دير موسيقى حزينة على مقام الكرد او على مقام الصبا، وغيتعاملوا معاك بحال انت اول واحد في الكون غيكتشف باللي الاغنياء تيستغلوا الفقراء. اللي تكرفسوا على كنزه، كو كنا عايشين في واحد البلاد عندنا الثقة 100% في النزاهة ديال القضاء ديالها، ما غنحتاجوا لا نغوتوا لا نبكيو لا نبوستيو، كلنا كنزه. المزاريت اللي اليوم ضامنين مع كنزه تتلقى واحد الفئة منهم جايبين شي وحده من منطقة حازقه جدا، مخدمين عندهم في ابشع الصور 24 sur 24، 7 sur 7، خدامه في الدار، تيديوها تولي كساله في الحمام، تتعومهم في الكابينه من تيعوموا بالبرما والمقراج، تتخرج عند محمد مول الحانوت باش تكريدي ليهم ما يسرطوا المعيور من الصمته لتحت. التحرش الجنسي خلي هذاك الحمار بارك، لا ماكله زينة، لا لبس زين، لا نعاس زين، لا فراش زين، لا استقرفه. هذاك الظلم اللي كاين ما بين الفقراء تساوي zéro قدام ظلم الاغنياء للفقراء. شكون اللي تيكريسي؟ شكون اللي تيضرب بالجنويه وبالملاسه؟ شكون اللي تيفرشخ الطوموبيلات والطاكسيات؟ شكون اللي تيضرب البزاطم؟ شكون اللي تيخرب الملاعب؟ شكون اللي تيخون الصبابط من الجوامع؟ شكون اللي تيضربوا في الطوبيسات والطاكسيات والترامواي والقريعه والرحبه والشواطئ؟ شكون اللي تيتقاتلوا بالزراوط في الحرم الجامعي؟ مصاب الحكومة تحمي جميع الخادمات، سواء اللي خدامات عند المرفحين او اللي خدامات عند المزاليط او اللي خدامات في الخليج او في غيره. يما علاش الاغنياء يستغلوا الفقراء؟ يما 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 يما.